قال المدير الفني لمنتخب فرنسا ديدي ديشامب إن مستوى كأس العالم 2022 يعد مرتفعا وقويا، مؤكدا أن المنتخبات الأربعة التي تأهلت لنصف نهائيات كأس العالم تمتلك حظوظا متساوية. وعبر منتخب فرنسا نظيره الإنجليزي بنتيجة 2-1 في استاد البيت ضمن منافسات ربع نهائي كأس العالم قطر 2022. وشدد ديشامب خلال المؤتمر الصحفي عقب نهاية المباراة على أن التوقعات بشأن المغرب كانت قليلة للغاية، واستدرك: لكن رغم أنهم واجهوا منتخبات قوية للغاية، نجحوا في تحقيق سلسلة من المباريات والانتصارات الرائعة. لما قدم منتخب المغرب، لا أرى أي مفاجأة فيما وصلوا إليه. إنهم يستحقون مكانهم في كأس العالم، وفرصتهم موجودة في بلوغ النهائي. وتابع: سنواجه منتخبا قويا وعنيدا. هنيئا للمنتخب المغربي على ما أنجزه، وهذا الثناء على الجهاز الفني كما هو للاعبين أيضا. وأضاف ديشامب: شاهدت الشوط الأول من مباراة المغرب والبرتغال، وسأتابع المباراة كاملة بهدوء لاحقا. لا يجب أن نسلب المغرب حقه، فهو منتخب قوي حقا، وسنبدي له كامل الاحترام. وبالحديث عن لقاء الليلة أردف: أهدينا إنجلترا بعض الفرص، ولحسن حظنا لم نستقبل الأهداف من الركلات الثابتة. وأضاف: قدمنا أداء رائعا، وسجلنا الهدف الثاني بالحركة الرائعة بين عثمان ديمبيلي وجيرو. وتابع: أمتلك بعض الشباب، والروح لدينا عالية. المباريات مهمة، تلعب على تفاصيل صغيرة. أفكر في مباراة الأربعاء، ولا شيء أكثر من ذلك. نحن أمام عقبة كبيرة في طريق وصولنا إلى النهائي.